L'équipe nationale algérienne, elle a joué ici, le terrain, il est là. ولكن ما جاوش صوروا هنا، صوروا ديك البلاصه، دازوا معاها في ديك البلاصه كاينه لهيه مجيت الراك كيديروا اصلاحات كيعاودوا. دابا نوريها، je vais la montrer هذيك la partie اللي صوروا فيها l'équipe nationale. بغاو يبينوا ان المغرب راه ظلمه. هنا كاين le parc des grandes soirées، هنايا les grands chanteurs. شكون داز هنايا في les chanteurs؟ شكون داز هنا؟ Black Eyed Peas. زيد. 50 سنت. 50 سنت. عاوتاني Gims، بصح. Gims وسميتو Sean Paul. Sean Paul. وداز Kool وداز Sia وداز Kool and the Gang، كلهم دازوا هنا. Donc هنايا هنا هذا هو la région اللي كاين فيها le terrain اللي لعبت فيه l'Algérie، وما قدروش يجيو، مانعين عليهم يهزوا التليفون، interdit يهزوا التليفون. ولكن نقول انا كنت نقول انايا المخرج، parce que ما شفتش المخرج داير درون مرة مرة يلوح. هنا عندهم الزهر. دابا لا، دابا المخرج اللي عندنا ما عندناش اخراج كبير. Normalement un drone تتفرج الكره تتبان هاد l'image كاملة ديال هنا تبان. المخرج بحال ال cyclisme، un drone تكون تصور وعندك les vidéos موجدهم، يكونوا الناس كيتفرجوا، تبين la région اللي لعب فيها الجزائر، لعبه فيها تونس. Malheureusement الاعلام ديالنا خصو بزاف. انا واخا هذا فيديو عادي ماشي live. راه ما كنديروش مونتاج. لا، ما كاش مونتاج كاع، ما عنديش مونتاج. اي هو دابا كتكون Normalement كتشوفوا في اي ها ما غادي يلعبوا في مولاي عبد الله، خاص شي اخراج صحيح، شي اخراج ديال بصح، ماشي ديال اللعب. خاص شي مخرج ديال بصح كتفرج مرة مرة يوري لك une vue de haut، من الفوق تشوف البلاد كي دايرة وتشوف النظافة وتشوف. وما عزلوا واحد البلاصة تصوروا فيها وكاميرا شاد الكاميرا في الارض. وهذيك البلاصة انا غادي نوريها لكم، راه في الاصلاحات. انا غادي نوريها لكم دابا، غندوز معاها وغادي نوريها لكم باش نفرشوا هاد الاعداء، هاد الاغبياء الصبيانيين، وحقد هذا عندهم قديم، tellement ancien. المغربي مسكين باقي naïf، باقي نيه، باقي يقول خوا خوا، ما عارف راه كلشي كيتعاود. شوف شوف هنا راه sur 8 كيلومتر، هنايا كاين ال pôle، la troisième tranche ديال ال pôle financier. شوف هنا sur 8 كيلومتر يتعاود كلشي. هادشي راه يتبنى، هادشي كتشوف فيه هنا، هاد les terrains non bâtis كلهم غاديين يتبناو، هادو ال viabilisation هما والبني. هنا les constructions كتشوف فيهم كلهم antisismiques، كلهم مضادين les زلزال. ما كاينش الياجور، y a pas de brique، كاين غير الحديد والبيطون، ال béton armé، ال béton، tout est en béton armé، tout est en béton armé. شوف. حنا ما كاينينش كاع نهائيا، ما كاينش هنا، ما كاينش. ها انت شوف، ها انت شوف le nouveau هاد l'immeuble هنا، شوف كله béton armé، شتيه؟ كلشي غادي تعاود. ها شوف هذا هنا بدا les Algériens كيلعبوا غير هنا à quelques mètres، ولكن مشاو صوروا لهم واحد البلاصة يلاه كتصلح وراه قريبه ليا. كلشي تعاود فيها، ال pavoisement، les pavés كاملين تعاودوا، la chaussée تعاودت، les clôtures كيتعاودوا، وفيها des anciens terrains. الراك راه c'est un club de 2000 de 1917، راه قبل من الجزائر. ال Racing de Casablanca، سمعتي le Racing و l'Étoile Jeunesse Sportive de Casablanca راه 1942، قبل من l'Algérie. هذوك هما الملاعب اللي دازوا قبل من l'Algérie. انا راني تزاديت قبل من الجزائر، انا راني كبير من الجزائر. Oui, l'Algérie, c'est le 5 juillet 1962 عاد تاسات. وانتيا؟ زيد انا 59. ها انت شوف، ما يقدروش يجيو هنا يصوروا، impossible، مانعين عليهم l'appareil، مانعين عليهم Oui. كلشي. كنتي في l'Algérie؟ Ah, j'étais en Algérie, moi, j'étais en Algérie, j'ai passé là-bas jusqu'à l'âge de 18 ans. Après le baccalauréat, une fois 18 ans, j'ai quitté l'Algérie. J'ai fui l'Algérie, هربت منها. J'ai quitté. نقول لك au moins هذا حافظ ال vocabulaire كلشي، حافظ la conjugaison كلشي. الحمد لله، ماشي بحال الاخرين، je partirai pas. Je partirai pas. L'Algérie, c'est un enfer. Un vrai enfer. الاخر الله اللي كيشوفهم كيقول صافي سير الجنة حيت déjà مشيتو. Déjà راكم تعذبتوا. صافي، vous avez déjà passé. لا، هذوك ما يزقلهمش لانهم شريرين. مازال حنا لا مشينا للجزائر درنا واحد الشهر، الله يقول لنا صافي راكم ترينيتو في l'enfer، الله يسامح، درتو les entraînements، درتو ال campus في l'enfer. Qu'on puisse aller en fer algérien. ال bouc noir، العتروس الكحل هذاك دايرهم حاله، هذاك le bouc noir. حتى باش نكونوا منصفين، ما نظلموهمش. علاش ملي كنتي في l'Algérie واش كنتي كتقول le bouc noir باش تعصب ولا؟ لا، دابا le bouc noir كاين، هما عندهم قلب. هما هنا راه كاين le terrain de foot ديال اللي كانت هي l'Algérie، ما يقدروش يدوزوا من هنايا، impossible. الجزائريين. Impossible, impossible, la rancune. انت هذا ها الملعب ها هو. اليوم العالمي للبطاطا. اليوم العالمي للبطاطا، عجبتك هذه؟ ها منين دازوا وصوروا ذاك الحيط كانوا هنايا. غادي نوريكم دابا هنا كاين les travaux، هنايا كاين واحد l'immeuble، ها هو هذا. دازوا من ديك البلاصه، هذيك l'immeuble تحت منه كان les travaux، ودازوا من جهة داك الحيط الابيض. ها كل شتي ديك البليصه، ها هما اللي دازوا معاها، كانوا طالقين الماء لان كيصاوبوا ال pavoisement، كيصاوبوا les pavés، هادشي. وما وراوش، ما طلعوش الكاميرا، كيوريو غير حد الرجلين، ما داروش واحد الكاميرا تصور de loin ولا تصور la vue générale فين كاينين، والو. ها فين صورهم هنا. الفيديو دار. سو جورج، عرفتي هذاك اللي كان في جازابلانكا؟ آه. سو جورج. اه، ها انت صورهم حدا واحد الحويط لهيه، راه هنا كانوا كيصاوبوا، دابا راه صلحوه. قول لهم يرجعوا دابا. هاد ال pavé كله تعاود. ها الطريق اللي دوزوهم معاها باش نوريكم بالضبط الجزائر. هاد الحيط هذا، شتي هاد الحيط؟ ها هو داك، راه كيخدموا هنا، كاين les travaux. ها هو راك فين لعبوا، شتي لعبوا هنا، l'Algérie لعبت في هاد ال terrain. Elle mérite pas. هو هذا، ودوزوهم مع هذا الحيط هاد، كانوا كيصاوبوا. هادشي راه كله كيتعاود، ها انت كتشوف. ها دوزوه مع هذا الحيط، والله ها انت يلاه داروا pavoisement، شتي؟ ها هو يلاه كيركب، ها شتي؟ دوزوه من هنايا حتى. والله العظيم هي لا صهاينة ديال بصح، قسما بالله. هادشي دوزوه مع هاد البلاصة وما بينوش المنظر العام. يا الخير، يا الخير، يا الخير، يا الخير، يا l'enfer sur terre الخيريانو. حتى كلشي تعاود. ها حتى حنا كانوا عندنا les travaux. ها شوف شحال ديال les travaux كاينين، كلشي كيتعاود. شوف، ها انت شوف، ها. كلشي كيتعاود. شوف ها هما هاد ال matériel ديال كلشي، l'assainissement، ها l'assainissement، كلشي كيتعاود. يلا، à tout à l'heure، يلا.